هاد حاشا ولي يكون راجل وعنده توا اسره، حاشا ولي يتمثل عند الله سبحانه وتعالى، عند الله تلتقي الخصوم. عقلوا يا الجيران، اش من جيران؟ عمر الجار وصى عليه الراس الله سبحانه وتعالى والرسول عليه الصلاة والسلام. وعاد كيقول لك انا سميتو جيراني، حاشا ولا تكونوا جيران، الجيران كيصونوا بعضهم كيحميو بعضهم، نتوما اللي المفروض تحميوني، نتوما اللي عريتوني، ما خليتو البراني ما يقول. وحاجه اخرى البنات نوريكم واحد الحاجة، ارى لي بعدا هذاك البوقه، واحد كيقولوا له البوقه حمزة، هذا الجار ديالي اللي ملاصق فيا، هو اللي مشعل هاد الفتنة، هو وباه وخوه الصغير، هو اللي مشعل هاد الفتنة كاملة. ها هو قال لك شعلنا مرة وجوج وثلاثة. خليني نهضر. هاد السيد هذا، هاد المنافق هذا اللي كيقول لك سميتو، ما عمرهم ما جاو عندي، حرام في الدين الاسلام. انا نقول لك الطريقة باش جاو عندي، دقوا عليا مع 3:30 د الليل، انا شاربه الدواء، كنشرب دواء الاكتئاب، وادم كان فاتح بوحدو live، فعلا كان شوية الصداع، ما نكذبوش على الله، من عند ادم بلاتي جوج مرات ادم دار الصداع، ما غاديش، واخا ولدي الحق واخا يكون فيا، حيت بغيت الله ينصرني، ما نكذبش بحالهم كيما كذبوا اشباه الرجال كذبوا، ما علينا. يعني هما كيعايروا ادم مثلي ولا ما عرفت شنو فيه، واش خلاو هما؟ ها بقات في اللحية، واش بقات في اللحية والقندوره غادي للجامع؟ وهضر في الحق عباد الله، هضر في الحق، هضر في الحق، ما علينا. هذا عرفتي شحال هو كيقول ادم شهرني، ملي كان كيجيو عنده المشاهير ادم كيكون عنده عيد ميلاد كيقيل باغي تشهر باي طريقه، ها هو تشهر بالفضيحه، زعما حل المحل ديال وحل المحل، زعما انا راه بغا يدير الدعاية للمحل ديالو، والله لا درتها ليت انا دابا تيعير. هذا اللي كتشوفوا فيه ملقب بالبوقه، مطرطق العينين كيعيطوا ليه البوقه هنا في الحومه، معروف معروف طنجه اش كيدير، واكبر حشيشي يا كتاب الله وحلفت فيه، كيقيش هاد السبسي والزلاله حق هاد كتاب الله، وكيقول لكم دق عليا. عرفتي معاش دقوا الخوت الصحيبات؟ مع 2:30 3 د الليل، وبناتي عندهم دراسة في الصباح، ودق في 3 د الليل، انا ما هضرت شربت الدواء حتى الغد، عاد هبطت عندهم، هبطت في الحومه غوت من حقي، حيت ما عنديش رجاله هنا في الدار، ما عنديش حتى الولد هذا كيتسمى باقي طفل، ادم ما كنعتبروش انا راجل باش ينوض يدابز معاهم، عندي باقي حتى هو طفل بالنسبة ليا. يعني خرجت سمعوا، خرج قلت لهم ليه جي دق عليا الدار، انا عندي حتى البنات صغارين وكيتخلعوا، راه الامن راه هو كيعرفوا، وراه قلب دقمو، قلت راه البوليس راه الدائرة 10، ماشي وكل اسكت وكل، خليني باش نقول المهم، قلت لهم راه الدائرة راه الامن، حيت الامن ما غيظلم حتى واحد، يمشيو عنده الا كان عندهم شي حق ياخذوه، الا فعلا كيصدعوه والناس تجيب لها دواء. ماشي. وانا شحال مرة كنقول ادم اسكت هضر بشوية، وانتم كنتم متبعين والحمد لله، شكرا لكم البنات، قلتو اصلا ما كتغوت ما والو، ما علينا. حق هاد كتاب الله كاع الحومات اللي لهيه جابهم، حيت كيعرفهم، كتعرفوا الذكورة. دابا انا نمشي للبلاد ديالي فين ترعرات وفين كبرت ستيتوا، غادي نجيبهم، غادي نجيب خويا غادي يكون كيعرف الحومه كاملة، اللي غيجيو غيقول لهم اجي باش نبانو كثار، ولا شفتو راه على البراهش وربعه الناس ولا 5 ولا كاع شحال بغاو 10، الحومه فيها 10، هما 3 خوت بعدا، 3 خوت عاد صحابهم. حق هاد كتاب الله هاكي هذا، وما بان شكون هو هذا؟ هذيك اللي تاكل ليها وقال لك تاكل هذا المنافق الكبير هذا كيغني في البيران، ومرته تاهي مغنيه، ومرته مغنيه، يوم كيسكروا ردوها لي انا. واش هاد الوجه ديال السكرة؟ هاد الوجه هذا ديال السكرة، هذا وجه المحيا وجه البيران راه باين. قال لك انا والدي كنقدرش نسمع ديك الهضرة، كتخصني الهضرة حتى تما، وهما حق شبر يا كتاب الله هذا ما كاينش من غيره، تيضلوا يتحشوا حتى 6 5 الصباح ما كينعسوش. واحد المرة غنصورهم لكم، داك الاولاني، داك الخايب، داك الاولاني عرفتي شنو هذاك؟ هذاك ما كيخدمش، مازال راجل كانت عنده الفيرما، خدام في الفيرما، عنده الفيرما ديالو، خدام سيدي عبد العزيز سيدي سليمان، اللي كيعرفو غيعيط ليا وغيقولها ليا، الناس اللي كيعرفو خدموا معاه غيقولوها ليا، فهمتيني؟ راجل مسكين كان تيضرب تماره بصح، كينوض في الصباح. قلت لكم ها كتاب الله ويقدروا، اجي قول لهم يجبدوا كتاب الله بحالي هكا ويقولوا هادشي كاين. الا خلوها انا نقول الامن، انا اللي كذابه صراحة، اعتقلوني انا اللي كذابه. الا يشدوا هذا سمعني، قال لهم كنصبح خدام، عاش عاب الكرا وعاش بحال شي وليه النهار كله وانا عاس. واش كيديروا؟ انا نصورهم لكم البنات اصحاباتي اش كيعملوا. كيجلس هنايا رجل فوق رجل حدا الكراج، كنكون غادي ل club الرياضة حاضيني، يجي club الرياضة حاضيني، وكيطلع الفوق كيتزلل بيا من السطح وتيلبس الكاميسيتا. هذا معقول ومحافظين، وانا ارملة. الشراجم هكا كيتفتحوا لهم، وانا وليت كنسد الشراجم ما كنفتحوش بالكامل ستة. حق هاد كتاب الله وكيطلع ليا حق هاد كتاب الله. ها هو هذا حيدناه. ارى ليا الاخر. شكون فيهم؟ الشيباني، جمال، شويبيني، كبه من الشيب، كبه من الشيب، كبه من الشيب. هذا قال السيد طيح ودير راسك ضرباتك. هاد السيد اللي كبه من الشيب عاد غيكونوا ولادو معقولين، وهو الاب الاسرة ديالهم فاسد. حيدوا عليا. ارى الاخر. كلهم حقات كتاب الله، ما كرهوش نهضر معاهم، كيقيلوا يتزلوا بيا. انتي اقسم بالله وهاد كتاب الله، هذا اللي كيقول لك انا كنسكر، هذا خو واحد منهم، هذا اللي خوه اش دار؟ حبس ليا الطوموبيل، انا جاية انا وبناتي، وها بنتي بقات حشمات ما عرفتش ما تقول. حقات كتاب الله، سكران، وقال لي عشقتك، حق هاد كتاب الله. نتيني وهو عارف راسو، نتي هكا كيقول له خاه الاخر صغر منه، كيقول له اتقى الله صاحبي راك مزوج وعندك جوج العواول، ما بغاش يمشي، كيقول له تديني معاها. حق هاد كتاب الله. وتبان فيكم العلامة كيما نعسوني مخيرة وتعديتو عليا وعلى الحرمة ديالي، تعديتو عليا بصح، تعديتو عليا. واخا عمركم شفتوا اللي جاي انه بطالب السلم هذا كيصدعهم، كيهرس البيبان مع 3:30 الليل.